السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لجميع متابعي قناتي. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو: ابنك هو الكارما الخاصة بك. تحليل نفسي وفلسفي لمقولة ملهمة من منظور كارل يونغ، فتابعوا معي. يقول كارل يونغ: ابنك ليس فقط لحما من لحمك، بل مرآة لروحك، وصدى لصمت بداخلك، ونتيجة لأفعالك، وأحيانا عقابك اللطيف الذي يمشي على قدمين. ورغم أن العبارة ابنك هو الكارما الخاصة بك لم تكتب حرفيا في كتابة كارل غوستاف يونغ، إلا أنها تعد تعبيرا شعبيا دقيقا يلخص رؤيته العميقة حول العلاقة بين الوالدين والأبناء، وارتباطها باللاوعي وبالأنماط النفسية وبالوراثة النفسية وعملية التحقيق الذاتي. في هذا الفيديو إن شاء الله سأستعرض عليكم دلالة هذه المقولة ونحللها من منظور التحليل النفسي اليونغي، ونربطها بمفاهيم مثل الظل، مثل الأنا العليا، اللاوعي الجماعي، والكارما النفسية. نبدأ أولا، ما هو المقصود بالكارما في فلسفة يونغ؟ وقبل الدخول في تحليل المقولة، لا بد من توضيح أن يونغ لم يؤمن بالكارما بمعناها الديني أو الدين الشرقي الحرفي كقانون سببي ديني يعاقب أو يكافئ في حيوات متعددة، لكنه استخدم مفهوما مشابها سنسميه الكارما النفسية أو الوراثة النفسية. فتعريف الكارما النفسية عند يونغ هي التأثيرات النفسية الموروثة أو المنقولة من جيل إلى جيل، والتي تشكل أنماط السلوك والعلاقات العائلية والصراعات الداخلية والصدمات الجماعية أو الفردية. وكما قال يونغ: ما لم يعالج في الجيل السابق يورث إلى التالي، وهذا تلخيص لفكرة يونغية. إذن فالكارما هنا ليست عقابا إلهيا، بل إرثا نفسيا غير واع يحمله الأبناء دون أن يختاروه، وغالبا ما يعيدون تمثيله في حياتهم. ثانيا، ابنك هو الكارما الخاصة بك. فما معنى هذه المقولة؟ وهذه المقولة وإن كانت موجزة تحمل طبقات متعددة من الدلالة. أولها أن ابنك مرآة لروحك، فالأطفال عند يونغ ليسوا مجرد نتاج بيولوجي، بل هم تجسيد للأنماط النفسية للوالدين. ما ترفضه في نفسك، بمعنى الظل، قد يجسده ابنك. مثلا إذا كنت والدا قمعيا، قد يظهر ابنك كشخص عدواني أو متمرد، ليس لأنه سيء، بل لأنه يعبر عما لم تعبر عنه أنت. والأبناء غالبا ما يحملون أعباء الآباء النفسية. ثانيا، ابنك يكمل ما تركته أنت غير منجز. إذا لم تحل صراعاتك الداخلية مثل الخوف، مثل الفشل، أو الحاجة للشعور بالتقدير، فقد يعيش ابنك نفس الصراع لكن بأشكال مختلفة. قد يصبح مثاليا مفرطا، أو يكون يتهرب من المسؤولية، أو يبحث عن الاعتراف، وكلها تعبيرات عن كارما نفسية لم تعالج. ثالثا، ابنك هو الظل الجماعي للعائلة. العائلة عند يونغ لها لاوعي جماعي خاص بها، يحمل أسرارا، صدمات، تقاليد ونواقص، والطفل يولد داخل هذا الحقل النفسي ويصبح حاملا له، غالبا دون وعي. فمثلا عائلة تنكر العاطفة، الطفل يعاني من اضطرابات تعلق ويعيد النمط مع أبنائه. ثالثا، كيف يعبر ابنك عن الكارما؟
وهنا سأعطيكم أمثلة نفسية. المثال الأول وهو أن الأب القاسي والابن الهش. فالأب نشأ في بيئة قاسية، فطور أسلوب حياة صارم وقمعي يرفض الضعف. ظله هو الهشاشة والخوف والحاجة للحنان. ابنه يجسد هذا الظل، يصبح حساسا، يبكي بسهولة ويعاني من القلق. الأب يرفض ابنه لأنه يرى فيه ما يخافه في نفسه. هنا الابن ليس مشكلة، بل رسالة من اللاوعي: اعترف بضعفك. المثال الثاني الأم المضحية والابنة المستسلمة. الأم ضحت بحياتها من أجل العائلة واعتبرت ذلك فضيلة، لكنها كبتت طموحاتها وشعرت بالمرارة. ابنتها تصبح غير طموحة، تائهة، تكرر نفس النمط، تضحي بحياتها من أجل الآخرين. الابنة لا تختار هذا الطريق، بل تكمل مأساة الأم غير المعترف بها. المثال الثالث وهو الأب الناجح والابن الفاشل. الأب حقق نجاحا كبيرا، لكنه عاش بخوف دائم من الفشل. ابنه يفشل دراسيا أو مهنيا. قد يبدو هذا عقابا، لكنه في الحقيقة تعبير عن رغبة جماعية في التحرر من ضغط الكمال. الابن يقول دون كلمات: أنا لا أريد أن أكون مثل أبي، حتى لو كان ذلك يعني الفشل. رابعا يقول يونغ: ابنك ليس عقابك، بل فرصة لصحوتك. فمن منظور يونغ العلاقة مع الابن ليست علاقة سبب ونتيجة، بل علاقة تحول. ابنك هو مرآة تعكس لك ما لا تراه في نفسك، محفز لمواجهة ظلك، وهو فرصة لإكمال عملية التحقيق الذاتي، وهو أيضا جسر إلى اللاوعي الجماعي للعائلة. ومن ينظر إلى ابنه بعين التحليل لا يرى طفلا فقط، بل يرى نفسه وأباه وأمه وجميع الأشباح التي لم تظهر بعد. وهذا هو تلخيص لفكرة يونغ. النقطة الخامسة وهي كيف نتعامل مع الكارما عبر العلاقة مع الأبناء. أولا، الوعي. لا تلقي باللوم على ابنك، اسأل: ما الذي يذكرني به هذا السلوك؟ متى شعرت بهذا الشعور من قبل؟ ثانيا، مواجهة الظل. إذا كرهت شيئا في ابنك، ابحث عن هذا الشيء في نفسك. مثلا إذا كرهت تمرده، اسأل: هل تمردت أنت يوما؟ هل كبت رغبتك في التمرد؟ ثالثا، الاعتراف بالكارما. قل: ربما ما يمر به ابني ليس خطأه، بل جزء مما لم أحله أنا في حياتي. وهذا لا يعني التساهل به، بل التعاطف الواعي. رابعا، التحول بدل التكرار. فبدل أن تعيد نمط والديك، اختر أن تكون أبا جديدا. ابنك ليس وسيلة لتعويض فشلك ولا لإثبات نجاحك. النقطة السادسة وهي ابنك ليس ملكك، هو كائن مستقل يحمل رسالة. يؤكد يونغ أن كل فرد لديه مصير نفسي خاص، والذات أو السيلف تدفعه إلى التمايز. لذا لا يمكن للوالد أن يصنع ابنه، لكن يمكنه أن يهيئ بيئة تسمح بالنمو الواعي. ابنك ليس امتدادا لك، بل هو كائن كامن يحمل بذور كماله الخاص. الطفل ليس ورقة بيضاء، بل بذرة تحتوي على شجرة كاملة. وهذه أيضا مقولة يونغ. وختاما، فالصحوة الروحية تبدأ من العلاقة مع الجيل القادم،
ومقولة ابنك هو الكارما الخاصة بك هي ليست تهديدا، بل نداء للوعي. هي دعوة للوالدين ليصبحوا مراقبين لسلوكهم، معالجين لجراحهم القديمة، مربين واعين لا يكررون الدور بل يغيرونه. عندما ترى في ابنك ليس مجرد طفل، بل مرآة لروحك وصوتا من لا وعيك وفرصة للتحرر، فإنك تدخل في أعمق أشكال الصحوة الروحية: صحوة الأب، صحوة الأم، صحوة الإنسان الذي يدرك أن التغيير لا يبدأ في العالم بل في العلاقة مع من يحمل دمه وكارماه. وفي الختام يقول كارل يونغ: الطريقة التي نعامل بها أطفالنا ليست فقط انعكاسا لمستقبلهم، بل انعكاسا لعلاقتنا مع أنفسنا ومع الأموات ومع الأحياء ومع الأحياء القادمين. وصلنا إلى نهاية الحلقة. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. إذا أعجبكم الموضوع تقاسموه مع الآباء والأمهات، فقد ينفعهم التحليل اليونغي. ألقاكم في حلقة قادمة، والسلام عليكم.